ما حبس قوم الزكاة إلا حبس عنهم المطر. فعلا شوف الآن الحمد لله بلدان المسلمين تشكو العطش الآن، مو ما بيها مطر. قد يقول لي واحد هذول الكفرة يعطون زكاة؟ ها؟ ايه يعطون زكاة. شلون يعطون زكاة؟ انا اعلمك شلون يعطون زكاة. روح انت لهالمجتمعات اللي تسميهم كفرة، شوف المريض شلون حاله بالمستشفى، وشوف العامل في مكان العمل شلون يراعى، وشوف القوانين شلون تلفه يمينا وشمالا، تعطي تعليم، تعطي ضمان صحي، تعطي ضمان اقتصادي، تعطي نعم. وشوفهم حتى بالشكليات، اذا تريد اذا يجي انت وانت مار، ها تدحشه شويه، هو يدحشك بكتفه يقول لك اسف، انا انت تحشته ويقول لك اسف، احنا هو يدحشك ويقول لك عمل يعميك، ما تشوف؟ ها تأمل هاللون من الخلق والتربية، شو جاب للإسلام هذا؟ هذا هو الإسلام؟ هذا هو الإسلام؟ التخلف، الجهل، يولا تمسك بقيم الإسلام، بتعاليمه، بأخلاقه. يقول ذولا إذا حبسوا الزكاة منع عنهم القاطر، المطر، لأن ارحموا خلقي، ها إذا أردتم رحمتي، إذا تردون رحمتي ارحموا خلقي.